محاورة شعرية بين جندي عراقي وبين بنية من الموصل. فالجندي يقول: اسمعها خويا تصيح والدمعة تجري، لا خويا لا تبكين يا بعد عمري. البنت: خويا انا جيتك كون تحميني منهم، داعش بعد ما اريد ابعدني عنهم. الجندي: عد عينك انا اليوم واخذ لك الثار، والله انا دمك كان مرافق العار. البنت: هانوني وسط الناس، هانوني وسط الناس بهذلوا حالي، لا ابفزع لا اخوي لا ابن خالي. الجندي: لا ابفزع لا اخوك دنيانا غبرة، خلتنا عد الناس اصبحنا عبرة. البنت: اصرخ واصيح بصوت يا اهل الحمية، انداس الشرف بالسوق واصبح سبية. الجندي: يغسل يمر بذيال ثوبك يا حرة، والله اجيت اليوم اخليهم يصيرون عبرة. البنت: يا اخويا بنت شيوخ، يا اخويا بنت شيوخ وزماط بيك، غيره وابو الصعبات عالراس اخليك.